بقول لك ايه، قول. لا بجد هسألك سؤال بجد حقيقي المرة دي، مش تهريج. خلاص، عايز اعرف مين الحيوان اللي بياكل ويشرب بديله. تمام. هو مبدئيا كده قبل ما اجاوب على البتاع، هو هيبقى حيوان مهزأ، اللي ياكل بديله ويشرب ده يبقى حاجه مهزأه جدا يعني. بس بسم الله الرحمن الرحيم اكيد ما فيش حد بيعمل كده. الإجابة ايه؟ الإجابة ما فيش. ليه؟ مين اللي هيشرب ايه اللي لا انا طالما انا بص، انت تضمني طالما انا جايبه لك فزوره يبقى هي ليها حل. شو انا فاكر اللي في حاجه بتعمل بديلها. الفيل بيشرب الزلومه وبياكل بالزلومه بتاعته. الزلومه دي مش ديله، بس طويل كده زي مش لا حيوان. مش عارف. بس مش عارف. في حيوان حيوان ما مش عارف. بس ممكن ياكل بديله، لان الديل كده يجيب بيه الاكل، لكن هيشرب بيه ازاي؟ ما مش معقوله يعني. هو بياكل ويشرب بديله، حيوان بياكل ويشرب بس بديله. ده غريب قوي، ممكن ما تنفعش تحصل حاجه. صح والله. ما ينفعش تحصل الموضوع ده بجد. حيوان بياكل ويشرب بديله يا اسلام. انت عارفاه يعني؟ طب كويس والله انت عارفاه، بس انا ما اعرفوش خالص. ماشي يعني. حيوان بياكل ويشرب بديله. اصلي سبحان الله. سبحان، انت جاي تستغربي هنا يا رندا؟ المفروض انت تبقى عارفاه اللي سبحان الله. لا بجد سبحان الله، فعلا حيوان بياكل ويشرب بديله. انت عارفاه؟ يعني انا هقول لك فزوره مش عارفاها، مش عارفه اجابتها. غريبه، ده خيال علمي ده. انا ده لا تخرج قبل ان تقول سبحان الله. حيوان من القرد مثلا، عشان يعني بيقولوا انت قرد يعني شقي يعمل كل حاجه وكده. لا مش حقيقي. مش حقيقي، واحنا لو قلت ما الناس بتقول كده دي مش حقيقي. طب تتخيل ممكن يكون مين غير القرد يعني؟ البطريق. اشمعنى يعني بطريق؟ هو البطريق اصلا عنده ديل؟ ما اعرف، ده مش حيوان اصلا، ده طيور. مش عارف، ممكن السنجاب. لا انت فرحت ليه قوي كده ما قلت سنجاب؟ انا بحب اسم السنجاب اصلا، انبسطت بيضحكني. مش عارف. لا ممكن. بس بالله عليك ما يطلعش في الاخر اسئله من بتاعه اصل حاجات اللي انت بتعمليها ده عشان هتضايق من نفسك. انا بعمل حاجات غريبه. لا اصل دي مش فوازير اللي احنا بنعملها ديت، اسمها اقوال مقصوره، مش فوازير خالص. حيوان مفيش حيوان بياكل ويشرب بديله. انا حاسس ناسيها، انا مش عارف احلها، مش ناسيها. حيوان بياكل ويشرب بديله يا اسلام. كده هفهم. ها خلاص، غلب الحمار. غلب من زمان. ها الحمار. لا مش هو. انا اصلا اعتقدت ان انت اول حاجه هتقولها الحمار. ليه؟ معرفش. قصدك يعني؟ لا والله مش قصدي حاجه وحشه. حيوان بياكل ويشرب بديله. كل الحيوانات بتاكل وتشرب بديلها. امال انت عمرك سمعت عن حيوان ساب ديله وراح ياكل مثلا؟ لا انا سمعت حيوان قعد معاك وسمع الفوازير دي والله. عشان ده حاجه اللي احنا بنعمله ده ما فيش كنسر، احنا بننسر دلوقتي، ده مش فوازير والله العظيم، مفيش فوازير خالص. ليه يا اسلام؟ اللي حيوان بديله تقول لي لا ما في حيوان، ايه ده المفروض ابقى مصحح لغوي كده. امال هو هيسيب ديله ويروح ياكل؟ ما هو بيروح ياكل طب ما كده ومعاه ديله. ولا حيوان بياكل ويشرب برجله، ما كده بقى. ما هو بيروح ياكل برجله برضه وبشعره. خلاص انا غبي يا جماعه، افرحي يا رندا. العفو.